Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je suis comme vidéo je dis chaîne MTI. Donc il y a une vidéo Thénia, une série t'as les activités des enfants. Donc Yuma Bjnar qui a les activités entre 6 et 12 mois. Voilà, malali fait comme à les activités qbel, ou t'as comme une troisième vidéo et une quatrième peut-être à les activités par tranche d'âge. Voilà, donc la période entre 6 et 12 mois, c'est l'éveil de l'intelligence. Le bébé, il va de plus en plus s'ouvrir vers le monde, puis il se tarde fait l'intelligence, que ce soit une relation avec les objets et les jeux, ou les choses, il y a la motricité fine, ou la psychomotricité, il y a la relation entre le médine ou le mort. Il y a très très intéressant et donc on va faire des jeux ou des choses qui nous permettent de nous faire des choses. À partir de 6 mois, on va dire que le petit va aller dans le corps, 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 va aller dans le corps. Et donc ça c'est l'intelligence sociale. Elle est hier, mais bien sûr, elle veut l'habit de l'Ukraine, elle veut se sentir haka, veut apprécier, valoriser, elle veut l'habit d'acte les bûches, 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 c'est sûr que c'est un haja pour attirer l'attention à la roue. Donc tout ça c'est normal, tout ça c'est bien. Ils ont black, c'est les bies qui vivent d'ailleurs avec les haja, ou d'ailleurs, quand ma phase est tiens, l'eau, ma clip d'étail, je suis une petite tartille, voilà. يبدا يعمل يعاود في نفس الحاجة خمسة مرات جوست خاطر هي ضحكتك pour voir la réaction تاعك. Donc tout ça c'est bien. يتسمى ديجا c'est un exercice, c'est une activité, ماهيش حاجة هكاكا برا. هو قاعد ينمي في الانتيليجنس نتاعو ويشوف لي رياكسيون تاعك وقاعد يتيدي كل فاس لي كوز اي في هذيك انا عملت هكا يا اخي هي عملت هكا. دونك يجرب برشا برشا مرات حتى لين يحفظ الغولاسيون ما بين كوز وكونسيكونس. Donc à partir de 6 mois, tout m'a aidé à faire le dakhl ou le comme avec le jeu et notre rapport il dit à 6 mois, 7 mois déjà بدات تقعد donc on met dans le chaise haute نتاعها اذا كان ولدك مازال ما يقعدش ايفيت باش تحطو على الشيز اوت هكا حطو ديما على حاجه مرتاحه اما انا وقتها نتفكرها بدات تقعد دونك ديما نحطها معايا في الشيز اوت في الكوجينه كان نمشي للبيت نهزها معايا للبيت دونك هي توجور افيك موا كان انا نطيب نعطيها حكه تلعب بيها دايوغ ما في العمر هذايا يولي ينجم يشدوا لي زوبجي يولي يحب يبدا يضرب فيه ويطقطق يولي يعمل في برشا حاجات دونك 6 7 8 mois هكاكا سي بوكو بوكو داتونسيون بوكو دامور و لو ريلاسيونيل بي ان سكي كونسيرن لي زوبجي ولي جوي وكل شيء خاطر ديما تسالوني شنو نلعب ولدي شنو لي جو اللي نشريهم له كل شيء دونك ماهوش ما فماش فرق كبير ياسر راهو ما بين طويك ا 8 mois ولا 7 mois وما بين هو 6 mois دونك سي براتيكمون الكتب sont très très intéressants donc je suis rendu loin à la tour tout ce qui est texture tout ce qui est حاجه هكاكا tout ce qui est musical حاجه تيعمل الحس ويعمل الصوت ويعمل الغني والالوان والاشكال pardon والحاجات هذوك الكل يقعدوا راهم ديما اي لي انتريس دايوغ مش كيف ما يشوفها 3 mois كيما يشوفها 6 mois كيما يشوفها 10 mois donc à chaque fois يشوفها d'une façon différente ويكتشفها d'une façon différente donc vous pouvez proposer ديما نفس الحاجات بعد à partir de 10 mois هكاكا 9 10 11 mois هكاكا باش يولي عنده d'autres capacités انه هو peut-être يشد خير ويشد روحو خير يبدا قاعد بوكو بلوز اليز دونك vous pouvez proposer d'autres jeux اللي هما مثلا يحط حاجات في وسط بعضهم صغار في العمر هذاك يموتوا على حاجه اسمها يركب فوق بعضه والا في وسط بعضه ولا بجنب فما كلي زانو عرفتهم السيرسو هذاك اللي يدخل هكا واحد من الكبير للصغير هذاك زاد à partir de 10 mois 11 mois تنجمو vous le proposer عام هكاكا كيف كيف زاد تنجم انت تصنع له هكا حاجه اون بيتي تور وهو يكسرها دونك جينيرالمون هما راهو في العمر هذايا حتى كي تشري له انت لعبه ماهوش باش يستعملك لو بوت يحترم معناتها قواعد اللعبه باش تلقاه يستغلها دون اوتر فاسون جوست بور فوار كيسك سا في كي تطيح كيسك سا في كي يضربها كيسك سا في كيف يعمل الحس دونك يحبوا تو سكي ديكوفيرت وحاجات كيف من هكا ساعات ما تعرفش عليه يبدا كيكا طق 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 هو عامل جو معناتها يفو لو ليسي فيغ الحكايات هذوك زيد كيف كيف التابي بون فما برشا يسالوا على المشي خاطر في العمر هذا يقولوا على المشي انا فرانشمون جو سوي كونتر المشي ما عملتش لبنتي مشي جمله فما برشا بلدان كي انترديز كاريمون المشي خاطر سي تافيري اللي هو عنده دي زيفي خايبين على لون تيرم من بعديكا فما اللي يقول احنا هنا لي بيس وهنا لي بيس ما قلناش ماناش لي بيس مي لو ريسك اكزيست لو ريسك الا توجور اكزيستي دونك يحب ياخذ الريسك يا خويا
انا جو نو برون با لو ريسك باغ كونطخ تنجمو باش تعاونوه على المشي وعلى الوقوف تعطيوه ديما حاجاتك اللي يدزها هذاك ويبدا يمشي فما ايدا لا مارش هذاك واحنا في تونس غالي برشا برشا دونك تنجم تعمل ايدا لا مارش نتاعك وحدك جونغ ان بتي تابوغي حاجه هكا يقعد يدز فيها حاجه يكركرها حاجات كيف من هكا صغار يموتوا على الفازات هذوك كيف كيف وسيكوريزي البلاصه اللي هو فيها ومثلا ابنيك ولا حاجه فو ايفيتي لي كوان اللي نجم يطيح يضرب راسه ولا يضرب راسه على القاعه اذا كان القاعه نتاعك حطها كزرابي خشين وكل شيء وخليها تو يتعلم يمشي وحده وحده يشد في الابنيك يشد في البنك هذا يتبع الحيط ينحي يده منه معناها هذيك على ما يخفى صون راهو ان الصغير باش يتعلم يمشي كيف يتعلم وحده وحده من غير ما فما حاجه كي لو بوس ولا كي لو بروفوك خاطر ينجم زاده يستانس بالمشي وبعد ما نجمش ينحيه هي با تروفي بوكو بلوس دو ديفيكولتي باش يلقى ليكليبر نتاعو من غير ماشي اذا كان يستانس بيه برشا او اذا كان تحطو فيه بكري برشا حاسيلو دونك بور تو سا فرانشمون انا ما نستعملش الماشي دونك تعلمت تمشي على بيت الصاله واحنا نعاونوها وكذا حتى لين مشيت معناتها كنت اللي حست روحها هي الي بخيت مشيت مش بارتيغ دو دي موا زاد الصغار يموتوا على لي كونتين وكالغنيات انسي فون ني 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 وكالحكايات هذوكم حاسين بداو يشيخوا عليهم قد ما تعملوا قد ما تلقى شيخ معناتها بالضحك دونك هذوكم سا لي زانتيغيس كيف كيف زاد فاست كوكو ميك كاشكاش ويني ماما وكوكو حاجات هذوكم يعجبهم برشا برشا دايوغ لو جو نتاع كوكو هذايا تتخبر بعديك تظهر له سا بو ليدي في بيريود نتاع 9 10 موا اللي عنده لانغواس دو لا سيباراسيون يبدا بشويه بشويه معناتها كيف انت تتخبى وبعديك تعاود تظهر له باش تنقص له من لونغواس دو سيباراسيون كي تبدا سا مامون اي ني با لا دايوغ زاد في البيريود هذيك تنجم تبدا تو لو بروبوز ان بيتي دودو ولا حاجه كي فالو راسوري في البيريود اللي انت مش غادي دونك سا يبدا هكا يتاتاش ان بو ان دودو ولا دو جينيرالمون هما واحد برك يتاتاش اما فما لي برشا مثلا ليليا عندها دو ولا تخوا Voilà, ou Tawika, madame Fama, si vous êtes là, je vous propose et vous je vous encourage, je vous encourage, je vous encourage, je vous encourage, je vous partir de 11 mois, 10 mois, tant que le bébé n'est pas encore bien guidé ou quoi que ce soit, tu lui proposes une petite bassine à qui tu as mis. بانو بانو هكا سخرون تعبيه له بالماء وتخليه يصب ويفرغ ويعبي ويشقشق ويعمل حسين الماء هذاك ويطش وكل شيء كيف كيف في البان وزيد بروبوزي لو هكا كترانسفيرسمون هذاك بزع وعبي وحاجه لي ريزيرفوار ديفيرون حاجه تتشد ديفيرامون المغارف حاجات كيما هكاك دونك الماء راهو سا لي زوكوب اولا خاطر بالحق سي ان اليمون اللي يشدهم برشا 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 وثانيا يرتاحهم ويرتاح لهم اعصابهم كونت سون كونتاكت افيك لو فوالا دونك هذايا اونتر 6 اي 12 موا جيسبيغ الفيديو عجبتكم و جيسبيغ هكا استنفعتوا منها برشا هما حاجات ماهيش حاجات هكا معناتها جديده وكل شيء مي هكا الواحد ساعات يلا بزوان دو لي زونتوندر كان عجبتكم نيزيتي با دو فوز ابوني و استنوني في دوتر فيديو كيف كيف دون لو ميم تيم ديز اكتيفيتي فوالا allez bisous bye